11 7 2012، بلدة أبو عمر، فريق طيران الحربي.